السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في لا كوريكسيون ديال الموديل نيميرو 1 ديكزامان ريجيونال ديال لا ماتيير ديال فيزيك شيمي. إذا هنا عندنا واحد ليكزارسيس نيميرو 1 كيتكلم على برومييرمون كيتكلم على موفمون اي روبو. دونك عندنا هنايا تكست يقول اسماعيل assis en avant du bus pour rejoindre son école. Remarque que l'aiguille du compteur est stable pendant une durée delta t égale à 100 secondes. اذا هنا من خلال هاد لافراز الاولى عندنا واحد الشخص اللي هو الاسم ديالو اسماعيل. اذا كاين في الطوبيس، اذا راك في الطوبيس، وهنايا كاين واحد لو بوين اللي هو اسونسيال بان l'aiguille du compteur est stable pendant une durée de delta t égale à 100 secondes. اذا في واحد المده زمنيه معينه ديال دلتا تي l'aiguille du compteur يعني بقى ستابل. لا دوغي هي دلتا تي ايكالا 100 سكوند. فوالا. دونك اش كيعني ليغوي دو كونتور اي ستابل؟ سيتادير يعني كاينه واحد لا فيتاس يعني ما كتبدلش. اذا كاينه واحد السرعه كما تنقولوا ثابته. au cours de cette durée, c'est-à-dire هاد لا دوغي اللي هي 100 سكوند، le bus parcourt la distance d égale à 1 km. إذا في ظرف كيلومتر دار فيها واحد لا دوغي ديال 100 secondes. Alors, donc sur une route rectiligne, la première question 1.1, répondre par vrai ou faux aux propositions suivantes. إذا عندنا هنا ثلاثة ديال لي بروبوزيسيون. اشنو هي لا بروبوزيسيون الاولى؟ قال لك اسماعيل est en mouvement par rapport au bus. غنعطيكم واحد المثال. انا مثلا راك في واحد يعني في واحد طاكسي ولا طوبيس ولا راك في واحد البيس انا الداخل. دونك بالنسبه ليا واش يعني هذاك البيس واش في حاله حركه او في حاله سكون؟ يعني هنا قال لك واش اسماعيل اون موفمون بارابور او بيس هو كاين داخل ديال البيس. يعني انت ملي كتكون راكب في الطوموبيل وكتشوف يعني هذاك الشجر اللي لا برا والطوموبيل غادا كيبان لك هذاك الشجر هو اللي كيتحرك. اذا بالنسبه لك انت هذاك الشجر اون موفمون. هادوك الناس اللي جالسين حداك واش كيبانوا لك كيتحركوا؟ هما راه جالسين في بلاصتهم، ولكن واش هما واخا الطاكسي غادي ولا الطوموبيل غادا ولا الطوبيس ولا واش هما كيبانوا لك بحال كيتحركوا؟ نو، هما ماشي في حاله حركه، وانما هما في حاله سكون. سيتادير هما ماشي او موفمون. اذا اسماعيل هو اللي جالس في الطوبيس اصلا، الطوبيس راه غادي، ولكن هو بالنسبه ليه واش الطوبيس يعني بالنسبه ليه هو واش او موفمون par rapport à le bus? La réponse c'est faux. Non. إذا هنا غنديرو faux حيت هو أصلا كاين في البيس. La deuxième proposition, اسماعيل est en mouvement par rapport à son école. يعني هو بالنسبة ليكول واش هو en mouvement ولا لا؟ فعلا هو او موفمون. علاش؟ لانه هو ماشي لداخل ديال ليكول ولا هو لداخل ديال الطوبيس البيس، والبيس غادي، سيتادير هو راه او موفمون بارابور ا سون ايكول. دونك فري. لا تروازيام بروبوزيسيون اسماعيل اي تو موفمون بارابور او شوفور. يعني ملي كتكون جالس وكتشوف الشيفور واش الشيفور في حاله حركه بالنسبه لك واش او موفمون؟ نو، ما كيتحركش، كيبان لك بحال ما كيتحركش، هو اصلا ما كيتحركش بالنسبه لك انت. Donc, le chauffeur ou l'Ismaïl est en mouvement par rapport au chauffeur. Faux. درت هاد لي بوين هذا باش ما نبقاوش نعاودوا الكتابه، هادشي علاش. دونك هذا بالنسبه لي بروبوزيسيون. غنمشي دابا لا دوزيام كيستيون 1 2. اشنو عندي في 1 2؟ choisir la bonne formule. عندي في égale دي دلتا تي، وعندي في égale دي سور دلتا تي، عندي في égale 1 سور دي دلتا تي، وعندي في égale دلتا تي سور دي.
اشنو هي لا فورمول لي فري؟ بيان سور هادي. دونك V égale D sur T ou bien delta T, c'est-à-dire V égale la vitesse égale la distance divisé par le temps. هادي باينة. بالنسبة ل 1.3 choisir la bonne valeur. La valeur de la vitesse moyenne pendant la durée delta T est. عطاونا الاقتراحات. دونك هنا عندي V égale 3,6 mètres seconde moins 1, c'est-à-dire mètres par seconde. هادشي راه شرحت لكم في الفيديو اللي قبل. La vitesse moyenne. V égale à 36 mètres seconde moins 1. V égale à 10 mètres fois S moins 1. و V الاخرى هي 100 متر سكوند على بويسونس موان 1. بغينا نعرفوا لا فيتاس اللي هي صحيحه في هادو. اشنو غندير؟ اون V égale D sur T égale. دابا غنحسبوا هنايا. دونك قلنا لي دوني عندي دلتا تي ايكالا 100 سكوند وعندي دي ايكالا 1 كيلومتر. 1 كيلومتر. دونك بغينا نختاروا فين هي اللي صحيحه هنايا. اون سي كو في ايكالا دي على تي. دي هي لا ديستانس سيتادير 1 وما غاديش نخليوها بالكيلومتر حيت هنا ما عنديش لونيتي بالكيلومتر عندي بالمتر. دونك 1 كيلومتر ايكالا 1000 متر. دونك غندير هنا 1 ديفيزي او بيان 1000 ديفيزي بار شحال تي. تي عندنا هي دلتا تي هو لو طون 100 سكوند. 100 سكوند. اذا هاد سامبليفيكاسيون ب 100 غتبقى ليا هي 10 واليونيتي ديال هادي قلنا هي المتر وهادي دلتا تي هي في سكوند وهي 10 فوا متر فوا سكوند. هادي ملي غنديو الفوق غنبدلو لو سين ديال بويسونس موان 1. دونك 10 فوا متر بار سكوند ولا 10 متر فوا سكوند على بويسونس موان 1. فين هي هادي. دونك هادي هي لا بون فالور. بالنسبة ل 1.4 sachant que la vitesse autorisée عندنا لا فيتاس اوتوريزي يعني داك البيس غادي في واحد التراجي ديال 1 كيلومتر pendant une durée ديال دلتا تي ايكالا 100 سكوند يعني المسافه اللي قطع هي 1 كيلومتر. شحال المده هي 100 سكوند. بغينا نعرفوا هاد الكونديكتور هاد الشيفور هذا واش خالف قانون السير ولا لا. كيفاش؟ هنا عندي واحد لا فيتاس ماكسيمال سيتادير واحد السرعه اللي ما غاديش نتجاوزها. لا فيتاس ماكسيمال يعني الحد السرعه القصويه اللي ما يمكنش ديباسيها في هذاك التراجي. في ماكس ايكالا 40 متر فوا اور موان 1 لا بويسونس موان 1. قال لك هنا لو كونديكتور دو بوس ايتيل اون انفراكسيون جوستيفي تا ريبونس. يعني واش هاد الشيفور هذا ديال البيس واش خالف قانون السير يعني واش عليه شي بيناليتي اللي غيخلص ولا ما خالفش قانون السير. اشنو غندير؟ خاصني نحسب لا فيتاس موين باش غادي. الا لقيت لا فيتاس باش غادي اكثر من 40 كيلومتر باغ اور دونك راه دار انفراكسيون دونك دار مخالفه. وإلا لقيت لا فيتاس موين باش غادي قل من 40 كيلومتر باغ اور دونك ما دار حتى شي مخالفه. اذا باش غنعرف خاصني نحسب لا فيتاس موين ديال هاد لو بيس هذا. اشنو عندي ديجا حسبت في ايكالا 10 متر فوا سكوند على بويسونس موان 1. on a v égale d'après la question précédente عندي 10 متر فوا سكوند على بويسونس موان 1. هنا عطاوني هنا لونيتي هي كيلومتر باغ اور. كيلومتر باغ اور باش تكونوا واضحين كيلومتر باغ اور راه هي كيلومتر فوا اور على بويسونس موان 1 والمتر باغ سكوند المتر باغ سكوند هي المتر فوا سكوند على بويسونس موان 1. دونك راه بحال. اذا هنا قلنا في كتساوي 10 فوا متر فوا سكوند على بويسونس موان 1. هادي غنحولها لاش غنحولها لكيلومتر فوا اور على بويسونس موان 1. قلت لكم هذيك المره في لا سيونس ديال لا فيتاس موين ملي كنحولوا متر باغ سكوند لكيلومتر باغ اور كنضربوا فوا 3.6 هي 10 فوا 3.6 لونيتي غتولي كيلومتر اور على بويسونس موان 1 هي شحال 10 فوا 3.6 هي 36 كيلومتر فوا اور على بويسونس موان 1. اش بان لكم واش خلف
القانون ديال السير ولا لا. هما لا فيتاس ماكسيمال يعني ما خصكش تفوت هي 40، هو غادي 36 اي دونك ما يدخلش القانون ديال السير. اي بويسك في la vitesse moyenne هي la vitesse moyenne inférieure à la vitesse maximale, donc le conducteur du bus n'est pas en infraction. يعني ما خالفش القانون ديال السير. علاش؟ لان غادي بواحد السرعه، غادي بواحد لا فيتاس ديال 36 كيلومتر باغ اور، وهما راه قال لك ما تفوتش 40 كيلومتر باغ اور، دونك ما فاتهاش، دونك ما عندوش واحد لانفراكسيون، دونك ما دايرش حتى شي مخالفه. دونك هذا فيما يخص لا بارتي نيميرو 1. دابا غنمشيو لا بارتي 2. الوغ بالنسبه لدوزيامون عندنا هنايا واحد لابي ومعلقه هنايا بواحد لو فيل بالدينامومتر. دونك هنا عندنا دينامومتر. دونك on suspend une bille homogène, c'est-à-dire مكونه من نفس الماده de masse m، لا ماس ديالها هو m، à un dynamomètre la bille est en équilibre، c'est-à-dire هنايا هاد la bille en équilibre. La première question de 1: faire le bilan des forces exercées sur la bille. إذا كان عندكم واحد لو كور، هاد العام كنتكلم على هاد العام، إذا كان عندكم واحد لو كور اون équilibre، c'est-à-dire qu'il est ou bien qu'il est soumis à deux forces. أشنو هما هاد لي فورس؟ كاين لا فورس exercée par le fil, c'est-à-dire par le dynamomètre، le fil ديال الدينامومتر، وكاينه واحد لا فورس ديال لا تير. اذا لا ريبونس هي اول حاجه كنديرو ملي تيقول لك اعطيني لو بيلون ديال لي فورس اكزercé سور ان كور سوليد، غدير اول خطوه سيستيم ايتوديي. سيستيم ايتوديي هادشي شرحتو لكم ديجا قبل في لا سيونس ديال هاد الفقره هادي. اشنو هي لابي اللي كنتكلموا عليها، اللي مطبقين عليها لي فورس، هي هاد لابي. من بعد الخطوه الثانيه كنديروا l'inventaire دي فورس اللي هما جوج. اشنو هما لي فورس اللي كاينين؟ قلت لكم كاين الفورس ديال لو فيل اللي مرتبط بالدينامومتر، يقدر تقول له الدينامومتر، يقدر تقول له الفيل، المهم لو فيل، غنتكلم على لو فيل. وكاينه ديال لا تير. اذا لا فورس اكزercée، كاينه لا فورس exercée par le fil, par le fil sur la balle, sur la bille plutôt. Donc la force exercée par le fil sur la bille. وكاينه لا فورس الثانيه هي اللي كاينه توجور بالنسبه لي كور، هي لا تير. دونك لا فورس exercée par la terre sur la bille. Donc هذا فيما يخص هاد لا كيستيون. La question numéro 2 قال لك classer ces forces en force de contact ou en force à distance. Donc 2 classement des forces. إلا بغينا نكلاسيو هاد لي فورس كنلاحظ بأن لا فورس الأولى اللي هي لا فورس exercée par le fil sur la bille، كاين واحد الكونتاكت بيناتهم في لو بوين A كيتلاقاو، دونك كاين واحد الكونتاكت في لو بوين A كتسمى فورس دو كونتاكت. وكاين لا فورس الثانيه لا فورس exercée par la terre بعيده لا تير على هاد لا بي، ما كاينش واحد الكونتاكت بيناتهم، دونك كتسمى كونتاكت
à distance. إذن هما هاد الجوج اللي كاينين. دونك عندنا أول حاجة la force ou bien force de contact. Force de contact. هو le fil. C'est-à-dire la force exercée par le fil sur la bille. Ou كاينة force à distance. هي la terre. C'est-à-dire la force exercée par la terre sur la bille. Donc هادو هما جوج ديال لي فورس اللي عندنا. دونك دابا غندوزو ل 2-3. Alors بالنسبة ل 2-3 déterminer les caractéristiques de la force F. شكون هي la force F? La force exercée par le fil sur la bille. إذن هاد لو فيل هذا كيطبق لنا واحد لا فورس على هاد لا بي. فورس دو كونتاكت كما قلنا. إذن لي كاركتيرستيك ديال لا فورس عندكم ديما 4. كاين بوين دابليكاسيون وكاين دغوات داكسيون وكاين لو سونس وكاين لانتونسيتي. انا غير واحد القضيه نقولها لكم النصيحه. راك درت واحد الفيديو خاص بسميتو لو كور اون اكيليبر سومي ا دو فورس. اذا من تماك يعني غتفهموا اكثر. اذا هنايا بوين دابليكاسيون. كيفاش كنلقى بوين دابليكاسيون بالنسبه لهاد لا فورس اذا كانت فورس دو كونتاكت؟ بوين دابليكاسيون هي فين كيتلاقى هذا اللي كيطبق لا فورس على هذاك اللي كيخضع ليها. دونك هنا لو فيل مع لا بي كيتلاقاو في واحد لو بوين اللي هو بوين دو كونتاكت كيتسمى بوين دابليكاسيون. هنا شنو هو لو بوين؟ هو لو بوين ا. كنديرو هنايا ا لو بوين ا ولا غديرو لو بوين ا. حنا غنديرو لو بوين ا. لو بوين ا c'est-à-dire le point de contact entre le fil et la bille. droite d'action. كيفاش غنلقى droite d'action؟ الا قطعت مثلا لو فيل كنشوفوا بان غيخرج لنا واحد هنا واحد لا droite verticale كيتسمى لا verticale qui passe par A. la verticale qui passe par A, le point A. إذن toujours la droite d'action passe par le point d'application. هنا le point d'application هو A. إذن la droite d'action passe par le point A. هو la verticale. هو هذا. أشنو خاصنا مازال؟ لو سونس. كيفاش غنعرف أنا لو سونس؟ دابا هذا الخيط هو اللي شدنا هاد لابي. وإلا قطعت هاد الخيط هذا واش لابي غطلع الفوق ولا غتمشي مايله هكا ولا غطيح مباشره للارض؟ اذا غطيح مباشره للارض. اذا هنا لو سونس. اذا هاد لو فيل هذا شادها بحال كيجر هاد لابي. الخيط كيجر لو فيل كيجر لابي الفوق والارض كتجر لتحت. يعني هاد لابي الى سومي ا دو فورس. هاد لي فورس هادو سولون الكونديسيون ديكيليبر ما عندهمش نفس لو سونس. هذيك الارض كتجر لتحت هذيك لابي ولكن الخيط كيجر للفوق. لو فيل كيجر للفوق. اذا لو سونس من ا للفوق من لتحت للفوق. دو با فير لو هو ou bien دو با فير لو هو. اذا الخيط لو فيل كيجر لينا هاد لابي الفوق. الارض كتجر هو الخيط كيجر الفوق. الوغ ولا الدينامومتر كيحاول باش يجر. لانتونسيتي كيفاش غنعرف هنا لانتونسيتي ديال هاد لا فورس ابليكي بار لو فيل او بيان اكزercé بار لو فيل سور لا بي ولا بيان دينامومتر سور لا بي؟ كنمشي نقرا الدينامومتر. هنا عندي هاد لي كوي غادا ل 4 وخاصني نعرف هنايا السلم. يعني خاصني نعرف ليشال. هنا عندي فوا 1 نيوتن. اذا 4 غنضربها فوا 1 هي 4 نيوتن. راه بعض المرات في الامتحان التلاميذ كيوقعوا في اخطاء الا ما ردوش البال هاد السلم هاد ليشال. بعض المرات كيعطيك هنا فوا 10. يعني لقيتي 4 خاصك تضربها فوا 10 هي 40 نيوتن. اذا نردوا البال دائما لهنا ليشال. اذا هادو هما لي كاركتيرستيك دو لا فورس اكزercée بار لو فيل سور لا بي. قلنا بوين دابليكاسيون droite d'action sens
l'intensité. بالنسبة للpoint d'application هو le point de contact ou bien la liaison بين la bille ou le fil كاين في واحد le point A. هذا كيتسمى point de contact هو point d'application. بالنسبة لا droite d'action هو toujours passe من هاد le point d'application. إذا هو الفيرتيكال بحال هكا. دونك لو سونس قلنا الا قطعنا الخيط هذه غتهبط لتحت سيتادير اش كيدير الخيط كيحول باش يطلع للفوق دو با فيغ لو هو والانتونسيتي كنقرا الدينامومتر وكنضرب في هذا السلم هذا في هذا ليشيل وكيعطيني شحال اللي هي 4 نيوتن. دونك هذا فيما يخص لا كيستيون 3. دابا غنمشيو لا كيستيون سويفونت. اذا في كاتريامون ديدوير لي كاركتيرستيك دو بي. اشنو هي بي؟ هي لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور لا بي. اذا هنا خاصنا نردو لهاد الفقره مزيان. قال لك ديدوير يعني دابري لا كيستيون بريسيدونت اشنو عندنا قبل؟ عندنا كاركتيرستيك دو لا فورس اف اكزيرسي بار لو فيل. يعني هاد لو فيل اكزيرس او بيان لا فورس ديال هاد لو فيل اكزيرسي على هاد لا بي. وعندنا لا تير حتى هي عندها واحد لا فورس اكزيرسي سور هاد لا بي هادي. يعني هنا هاد لا بي il est soumis à deux forces. هاد لي دو فورس selon la condition ديال ليكيليبر هاد لي دو فورس عندهم ميم droite d'action. هاد راه كيحطوها في ليكزامان تيقول لك اعطيني لا كونديسيون ديال ليكيليبر ديال واحد لو كور سوليد سومي ا دو فورس. كاين ميم droite d'action وعندنا ميم انتونسيتي ولكن عندنا سونس اوبوزي. الوغ بالنسبه نكملو هنايا لي كاركتيرستيك دو بي. اشنو هي بي؟ هي لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور لا بي. اذا قلنا هاد لي دو فورس دابري لا كونديسيون ديكيليبر عندهم نفس لانتونسيتي. هادي عندها 4 نيوتن دونك حتى هادي 4 نيوتن. فوالا هنا عندهم نفس لا droite d'action ميم droite d'action. هنا لا فيرتيكال كي باس باغ ا. هنا غنديرو droite d'action لا فيرتيكال كي باس باغ ولكن باغ اش خاص بوين دابليكاسيون. هنا بالنسبه للبوين دابليكاسيون بالنسبه لهاد لا فورس بي كيكون بوين داكسيون هنا ديما كنسميوه جي لو سونتر دو غرافيتي يعني لو سونتر ديال لا بول. دونك هنايا لو بوين جي هو بوين دابليكاسيون لو بوين جي. اذا بالنسبه لا droite d'action لا فيرتيكال كي باس باغ جي. اذا عندهم نفس لا droite d'action نفس لانتونسيتي ولكن سونس اوبوزي. اذا سونس اوبوزي هنا دو با فيغ لو هو هنا فيغ دو هو vers le bas. كما كتعرفوا بان لا تير كتجر جميع الاجسام ليها. اذا ديما لو سونس دو هو vers le bas يعني اوتوماتيكمون هذيك لا فورس الاخرى كتكون ديما العكس يعني دو با vers le haut. اذا هادو هما لي كاركتيرستيك ديال بي. هادو هما لي كاركتيرستيك ديال اف. هاد سولون هاد لو كور كي سومي ا دو فورس هو اون اكيليبر غيكون عندهم نفس لانتونسيتي نفس droite d'action وهنايا سونس اوبوزي. اذا هاد لا كيسيون راه غالبا كتحط عندكم في ليكزامان اللي هي دوني لي كونديسيون ديكيليبر دان كور سوليد سومي ا دو فورس. اذا كيبقى لنا لا ديرنيير كيستيون اللي هي دو 5 représenter les deux forces sachant que 1 cm pour 2 newtons. يعني غنمثلو on va représenter ces deux forces en utilisant 1 cm هي 2 نيوتن. هنا عندي 4 نيوتن. إلا كان 1 سنتيمتر بالنسبة ل 2 نيوتن شحال 4 نيوتن. إذا هنايا غنديرو لا ريغل دو 3 غنديرو 1 سنتيمتر pour 2 نيوتن. هنا x pour 4 نيوتن. هنا عندي 4 نيوتن.
اذا كما قلت لكم ردوا البال دائما ملي كتقراو هنا الدينامومتر راه هنا لي كوي كاينه في 4 ولكن 4 فوا هاد ليشيل فوا 1 نيوتن. الا كانت كما قلت لكم قبيله الا كانت هنا 10 غنديرو 4 فوا 10 راه غتولي 40 نيوتن. دونك هنايا 4 نيوتن. اذا اكس ايكالا كنديرو هذا فوا هذا 1 فوا 4 ديفيزي باغ 2. اذا اكس ايكالا 1 فوا 4 هي 4 ديفيزي باغ 2 هي 2. لونيتي هي سنتيمتر. اذا سنتيمتر تحت سنتيمتر. دونك اف لا فورس اف ايكالا لا فورس بي ايكالا 2 سنتيمتر. هنا الملاحظه هنايا ملي كيكون الفلاش تيكون اون سنتيمتر بلا فلاش الا كانت بحال هكا بي ايكالا اف لانتونسيتي بلا فلاش الفوق كتكون لونيتي بنيوتن. اذا هنايا سون فلاش بنيوتن افيك فلاش بسنتيمتر. دابا غنرسم اشنو غنرسم لا فورس الاولى اللي هي اف شحال 2 سنتيمتر. منين غنبدا؟ كنبدا ديما من البوين هذه ديال اف. كنبدا ببوين دابليكاسيون. بوين دابليكاسيون هو لو بوين ا. كنجي هنا لو بوين ا كنمشي لو سونس دو با فيغ لو هو. انا غنمشي من التحت للفوق. شحال غنعبر 2 سنتيمتر. غندير مثلا 1 سنتيمتر هنا 2 سنتيمتر كندير فلاش وكنرسم هنا اف. ها هي لا فورس اكزيرسي بار لو فيل سور لا بي. غنمشي دابا نرسم بي. باش نرسم بي اشنو غندير؟ خاصنا بوين دابليكاسيون. بوين دابليكاسيون ديما ديال لا فورس اكزيرسي بار لا تير كتبدا ديما من لو سونتر توجور من لو سونتر دو غرافيتي. كنمشي لو سونس دو هو فيغ لو با يعني غنهبط لتحت. شحال غنعبر 2 سنتيمتر. ها 1 مثلا ها 2 غندير هنا بي فوالا. اذا هنا كما كتشوفوا هنا هذا باردون اكزرسيس باقي في اكزرسيس نيميرو 1. اذا هنايا كما كتلاحظوا هنايا هاد لابي هاد لو كور الي سومي ا دو فورس. وهاد لي دو فورس اشنو هما لي كاركتيرستيك اللي عندهم نفس دغوات داكسيون، عندهم نفس لانتونسيتي نفس الشده لانتونسيتي، وعندهم سونس اوبوزي بي هابطه لتحت توجور الاخرى طالعه الفوق. اذا هذا هو المجمل في هذا الدرس هذا. اذا باسون مانتونون على ليكزيرسيس نيميرو 2. الوغ بالنسبه للاكزيرسيس نيميرو 2 هنا ان ريستورون et contient des appareils électriques suivants. عندنا un four électrique 220 volts 1200 watts. télévision écran plat 220 volts 400 watts. وعندنا chauffe-eau 220 volts 1800 watts. اشنو هي la question? Que signifient les valeurs enregistrées sur le four électrique 220 volts 1200 watts. يعني كو سينيفي هاد لي فالور هادو. هادشي تكلمنا عليه في واحد لا سيونس اللي درناها قبل. هنا غنتكلم على 220 فولت هي لا طونسيون نومينال دو فور، وعندنا هادي 1200 وات هي لا بويسونس nominale du four. Voilà pour la question numéro 1. بالنسبة la question numéro 2, calculer l'intensité I. Calculer l'intensité de courant électrique I traversant le four électrique pendant son fonctionnement normal. Tout simplement, calculer l'intensité I du four. إذن باش نحسبوا هنايا l'intensité du four اشنو كندير؟ كنقلب على واحد القاعدة اللي ممكن نطبق. اشنو هي القاعدة اللي غنطبقوا هنايا؟ هي عندي اش كنعرفوا على لو فور اشنو فيه 220 فولت c'est-à-dire U on a U égale 220 فولت. وشنو كنعرف اخر؟ لا بويسونس. هذه هي لا بويسونس حيت لونيتي هي الوات، وعندنا بي
هي 1200 واط. إذن خاصني واحد لا فورمول اللي فيها إي اللي هو اللي كنقلب عليه مجهول، وفيه أو وفيه بي. عندنا كما رسمت لكم ديك المرة تريونغل، عندنا هنا بي وهنا هادي بي، هنا أو وهنا إي. أنا باغي إي، دونك غنديرو أون بي. القاعدة اللي غنطبق هي بي إيكالا أو فوا إي. C'est-à-dire que I égale à l'intensité égale à la puissance. L'intensité I égale la puissance C sur U. P sur U. L'application numérique, on dirait I égale à la puissance P هي 1200. هي ديال لو فور 1200 sur U هي 220 فولت. هي عطيني I égale à تقريبا 5,45 واليونيتي ديال لانتونسيتي هي الامبير. اذا كيما قلت لكم في الفيزياء، اول حاجه لا فورمول، دوزيامون لابليكاسيون نيميريك، تروازيامون لونيتي. اذا هذا فيما يخص لا كيستيون نيميرو 2. لا كيستيون نيميرو 3، calculer la résistance R du four. Calculer la résistance électrique R de ce four électrique. إذن pour calculer la résistance خاصنا نقلبوا على علاقة اللي غنستعمل. عندنا soit P égale R fois I au carré ولا P égale U au carré sur R. إذن وحدة من هادو. دونك عندنا ممكن نستعمل P égale R fois I au carré. On a P égale R fois I au carré. إذا استعملنا هنا تريونغل، هنا P وهنا R وهنا I au carré، c'est-à-dire R au carré égale pardon بغينا R، يعني R égale P sur I au carré. Donc R égale P sur I au carré égale P هي la puissance ديال لو فور هي 1200 واط، وهنا I ديجا حسبناها هي 5,45. وإلا طبقنا درنا لابليكاسيون نيميريك غتولي هي 242 أمبير. 242 أمبير. هذه إلا بغينا نستعملو العلاقة الأولى. ونقدر نستعملو واحد العلاقة الثانية هي P égale U au carré sur R، هي 220 au carré sur 1200، غنلقاو تقريبا 242 أمبير. إذا نديرو هاد العلاقة واحدة أخرى، ها هي. إلا ما بغيتوش هادو نستعملو واحدة أخرى. On a P égale U au carré sur R. دونك ها هي عندنا U au carré هنايا، وعندنا هنايا P وهنا R. دونك R égale R غتكون هي U au carré sur P. U هي 220 فولت، يعني la tension du four هي 220 au carré sur P هي 1200. إذا غتعطيني في الآخر R égale 242 أوم. إذا ملي حسبت قبيله R وهاد R هذا ما غاديش تلقاوهم اكزاكت، غنلقاوهم تقريبي، قيم تقريبية، لي فالور تقريبا قراب لبعضياتهم، ماشي اكزاكت، حيت هنا اصلا هاد اي ماشي اكزاكت، تقريبا 5,45 دونك بلوز او موان. بالنسبه لا كاتريام كيستيون، la quatrième question, on fonctionne tous ces appareils en même temps. يعني هاد les appareils غنخدموهم en même temps. بغينا la puissance électrique totale ديالهم consommée par ces appareils. Donc calculer P total, c'est-à-dire la puissance totale par les trois appareils.
اشنو غندير؟ on a P total égale soit غندير هذه P1 plus P2 plus P3 ولا غنسميها P الأولى ديال لو فور plus la puissance ديال التلفزيون plus la puissance ديال شوفو هي P total égale شحال la puissance ديال لو فور هي 1200 واط plus P ديال التلفزيون هي 400 واط plus P ديال شوفو هي 1800 واط. Donc P total égale à 3400 watts. Et voilà la puissance totale ديال هاد les appareils بثلاثة. نمشيو دابا l'exercice numéro 3. Alors l'exercice numéro 3 nous dit une lampe de résistance R égale à 120 ohms est traversée par un courant continu d'intensité égale à 0,1 ampère. La première question, calculer la puissance P consommée par la lampe. إذا هنا غنستعملوا واحد القاعدة. اشنو عندي؟ عندي هنا R وعندي هنا I. اشنو هي لا كيستيون؟ هي P. عندي واحد لا فورمول بين P و R و I. اشنو هي؟ On a P égale à R fois I au carré. L'application غنديرو numérique غنديرو R هي شحال 120 fois I هي شحال l'intensité هي 0,1 tout au carré P égale à 120 fois 0,1 au carré هي 0,01 alors P égale à 1,2 l'unité هي الوات. Voilà pour la puissance ديال la puissance P consommée par la lampe. بالنسبة la deuxième question, شنو هي la deuxième question? Déduire la tension électrique. La tension, déduire la tension électrique appliquée entre les bornes de cette lampe. خاصني U. كنقلب على U. Donc كنقلب على U وعندي R عندي I وعندي P. إذا كيبان ليا العلاقة اللي ممكن تطبق on a U égale à R fois I. إذا خاصكم تحفظوا القواعد ضروري. Donc R égale à 120 fois l'intensité هي 0,1 غتعطينا U égale à 12 volts. Et voilà la tension. Voilà la tension électrique appliquée entre les bornes de cette lampe. Et donc voilà pour l'exercice numéro 3. D'abord un deuxième exercice numéro 4. Alors, l'exercice numéro 4. Donc, étude de mouvement. On libère une balle homogène S à la position O et elle tombe vers la position A. Donc, la balle est homogène من O وتحت لنا le point A. Enregistre les positions successives. Quand enregistrer les positions G0, G1, G3, G4, G0, G1, G2, G3, G4. Donc, enregistre les positions successives du point G, la balle en G0, G1, G2, G3, G4. Comme la montre l'enregistrement ci-contre. Voilà l'enregistrement. La durée entre les deux positions, ou bien la durée entre deux positions successives, la durée bin G0 ou G1, il y a 0,1 seconde. Donc, on a G0, G1, ou bien G1 ou G2, bin hadi ou hadi, 0,1 seconde, bin G2, G3, 0,1 seconde, bin G3, G4, 0,1 seconde. Donc, bin had les deux. Enregistrement, on dit la durée, T égale à 0,1 seconde. Donc, la durée entre deux positions successives est constante et vaut 0,1 seconde. Et la distance OA, من O حتى A, OA égale à 1 mètre. La première question, déterminer la nature de la trajectoire. La nature de la trajectoire du point G. Au cours de la chute.
ملي تحت هذيك لابال بغينا نعرفوا لا ناتور ديال لا تراجيكتوار جوستيفيي تا ريبونس. اذا قبل انا ما نتكلم على هاد لا ريبونس ديال هاد السؤال غنعطيكم الانواع ديال لي تراجيكتوار اللي كاينين. عندنا 3. عندنا لا تراجيكتوار ريكتيلين. شنو هو لا تراجيكتوار ريكتيلين؟ هي ملي تيكون عندي لي بوين سو فورم دون droite. هنا لا droite هذا كيتسمى trajectoire rectiligne. Lorsque la ligne qui joint toutes les positions occupées par le mobile est une ligne droite. وعندنا la trajection curviligne. Lorsque la ligne est relie toutes les positions occupées par le mobile est curviligne. بحال هكا. هذا كيتسمى curviligne. Trajectoire curviligne. وعندنا ou bien la trajection ولا la trajectoire curviligne وعندنا circulaire بحال هذا sous forme d'un cercle. إذا هذا trajectoire circulaire يعني بين لي بوين ممكن نرسم واحد السيركل. دونك هادو هما لي 3 كاين برومييرمون دوزيامون تروازيامون. إذا اون جينيرال كاين كيرفيلين او بلا ريكتيلين وكاين كيرفيلين وكاين سيركولير. هنا في نظركم الا جمعت هاد لي بوين جي 0 جي 1 جي 2 جي 3 جي 4 شنو يعطيني؟ واش برومييرمون سيتادير ريكتيلين ولا دوزيامون كيرفيلين ولا تروازيامون اللي هو سيركولير؟ اكيد غيكون هو الاول. اذا شنو غنديرو في لا ريبونس؟ لا ريبونس ديالنا شنو غنديرو في لا ناتور ديال لا تراجيكتوار دو جي؟ لا ريبونس هي لا تراجيكتوار دو بوين جي. لا تراجيكتوار دو بوين جي est rectiligne car la ligne qui joint toutes les positions occupées par la balle est une ligne droite. يعني إلا رسمنا بين هاد لي بوين هادو غنلقاو واحد لا ليني اللي هي لا ليني droite. Donc la trajectoire du point G est rectiligne. Voilà pour la première question. بالنسبة لا deuxième question, la deuxième question شنو عندي هنا في la deuxième question? Déterminer la nature du mouvement de la balle de ce qui suit, imma uniforme ou bien accéléré ou bien retardé, justifié. إذن شنو غنديرو هنايا في لا ناتور ديال الموفمون؟ عندي 3 كا ديال الموفمون. عندي موفمون اكسيليري وعندي موفمون روتاردي وعندي موفمون يونيفورم. دابا ملي هنايا شنو هو موفمون اكسيليري؟ انا نعطيكم اكزامبل ديال موفمون اكسيليري. اذا هنايا كتلاحظوا بان باغ اكزامبل هاد لا ديستانس غادا كتزداد هنا ميم ديوري. هنا مثلا نفترضوا مثلا هنا كاينه 2 سكوند، هنا 2 سكوند 2 سكوند 2 سكوند. هذا غير اكزامبل. اش كيوقع لا ديستانس في نفس لا ديوري؟ هنا 2 سكوند 2 سكوند 2 سكوند. كنشوف ان لا ديستانس غادا كتزاد في ميم ديوري 2 سكوند 2 سكوند 2 سكوند، ولكن لا ديستانس كتكون كتزاد. دونك هذه كتسمى موفمون اكسيليري. والعكس روتاردي، اش كيعني روتاردي؟ هي غادا لا ديستانس وكتنقص. هي هادي مثلا هاد لا ديستانس كانت كبيره ولكن غادا وكتنقص. هنا ميم ديوري، مثلا هنا نديرو مثلا 3 سكوند 3 سكوند 3 سكوند 3 سكوند 3 سكوند. ولو هنا ميم ديوري ولكن لا ديستانس ماشي بحال غادا وكتنقص. دونك هذه كتسمى موفمون ou bien la nature, oui, la nature du mouvement retardé وهنا accéléré. وكاينه الحاله الثالثه
هي uniforme, c'est-à-dire la distance بحال بحال في نفس لا دوري. لا ديستونس هنا كتبقى بحال بحال في نفس لا دوري. هنا كنتكلم على موفمون يونيفورم. اذا في هذا المثال اللي عندنا هنايا اش كيوقع لا ديستونس؟ واش كتزداد ولا كتنقص ولا كتبقى هي بحال بحال؟ دونك جي 0 جي 1 1 كارو، جي 1 جي 2 2 كارو، جي 2 جي 3 3 كارو، جي 3 جي 4 4 كارو. يعني لا ديستونس غادا وكتزداد. دونك اشنو غنديرو كوم ريبونس؟ غنديرو موفمون اكسيليري. دونك موفمون accéléré. علاش؟ car les distances parcourues pendant les intervalles de temps sont de plus en plus grandes. بمعنى هاد لي ديستانس غاديين وكيتزادوا. دونك هذا بالنسبه لا دوزيام كيستيون. بالنسبه لا troisième question, calculer la durée de la chute de la balle de la position A à la position de la position O à la position A. بغينا la durée, c'est-à-dire le temps من O حتى ل A. من O حتى ل A بغينا la durée. شحال من G0 ل G1 هي 0,1. من G1 ل G2 0,1. من G2 G3 0,1. من G3 G4 0,1. c'est-à-dire غنديرو T égale à 0,1 fois شحال هنا عندي entre deux positions successives. عندي 1 2 3 4. إذن fois 4. دونك T غتعطينا هي 0,4. l'unité هي seconde ديال لو طون. وبقى لنا لا كاتريام كيستيون هي déduisez la vitesse moyenne Vm de la chute du point G entre les positions O et A en unité universelle. يعني من G0 يعني من O ل A بغينا نحسبوا la vitesse moyenne. On sait que قاعدة Vm égale D sur T. Vm égale D هي la distance. La distance من O ل A هي عندنا 1 متر. غنخليوها 1 divisé par T. Le temps من O ل A هي من G0 ل G4 هي 0,4 secondes. غنديرو هنا 0,4 secondes, c'est-à-dire V, la vitesse moyenne égale à 0,25 mètres par seconde. Ou bien mètre fois seconde moins 1. Voilà pour le quatrième exercice. J'espère que vous avez bien compris. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه لا سيونس. As we say every day, see you next time إن شاء الله.